السلام عليكم، مساء الخير ومساء الحب. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. سمحوا لي على الغيبه، غبت عليكم بزاف والله توحشتكم، توحشت نشارك معكم les vidéos. اليوم حيكون فيديو مختلفة شوية شوية في الدار وشوية برا، وكانوا جايين ضياف وكنت فرحانة بزاف بزاف parce que رمضان كامل تقريبا فوتو غير وحدي. وشحال نحب هكا اللمة في رمضان، parce que رمضان toujours باش تحسوا به لازم تكون اللمة، لازم تكونوا هكا شغل مع الناس كلش. mais انا كان هذا اسمط، كيما نقولوا، ما نقولش اسمط رمضان، mais المهم كان زعما كنت نحس toujours روحي وحدي وكلش. هنايا كنت يومين يعني مور بعضهم نخرج نقضي الحوايج اللي ناقصيني في الدار. كانوا بزاف صوالح ناقصيني parce que انا قضيت قبل رمضان وبعدها ما زدتش، يعني حتى فات هذيك ال 15 jours تاع رمضان باش عاودت خرجت قضيت الصوالح اللي ناقصيني اللي خلاصوا لي. المهم اليوم حنشارك معكم هاد la vidéo، حتكون متنوعة شوية برا، وصفات وروتيني في يوم يعني من رمضان، نهار اللي جاوني ضيافي. هذه يا ربي يدوم معنا لما ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله تكونوا كامل بخير. كيفاش راكم فوتين رمضان؟ قولوا لي كيفاش راكم ديروا، est-ce que دوكا قولوا لي ما بقاش للعيد، دوكا نبداو التجهيزات للعيد ان شاء الله يا ربي، نبداو les gâteaux. صراحة مازالني من حد الان ما شفتش حتى les gâteaux هكا اللي نبدا بيهم، ولا ما كاش حتى حاجة في بالي، mais ان شاء الله دوك نشوف ونبدا معكم les vidéos تاع العيد ان شاء الله. حباكم ممكن تاني نطول باش نحط les vidéos، ولا تجيني المونتاج ثقيل نهضر ونعاود، نهضر ونعاود، شغل حسيت روحي بلي اول مرة راح نحط les vidéos. والله لهنايا كنت في النهار اللي يعني قبل رحت لالدي قضيت منه شوية صوالح، ومن بعد الغدوه من داك تاني رحت للميركادونا، تاني هي كيف كيف جبت صوالح اللي ناقصيني. نتمنى ما تنساونيش ب j'aime، ما تنساونيش في commentaire ولا تعليق شباب كيما نتوما يطلع ال moral، نقرا تعليقاتكم، والله نتوما اللي تحفزوني، نتوما كلش. mais صراحة راني غايبة، راني مانيش كيما كنت من قبل، على بالي بزاف صوالح تبدلوا فيا، mais ان شاء الله راح نشارك معكم كلش بالتفصيل. يعني ان شاء مع الوقت رايحين تعرفوا كلش ان شاء الله. لهنايا رحت كيما قلت لكم قضيت الصوالح اللي ناقصيني، شفت الحوايج تاع les salades، وشريت تاني، كنت تاني نهار قبل رحت شريت الدجاج، شريت اللحم، شريت كلش يومين. يعني ما نقدرش parce que شوية زعما نعيا كي نكون وحدي هكا، وزيد ما نقدرش نهز كلش ضربه واحدة. سمع هذيك كل مرة نخرج نشري حاجة حتى كملت كلش. ومن بعدها الغدوه من داك باش جاتني يعني صاحبتي، ربي يحفظها ان شاء الله، والله عمرت عليا الدار يعني وما تخيلوش تالين ولا ريج شحال فرحوا، parce que toujours غير وحدنا، mais يشوفوا انسان يعني جانا وهكا والله يفرحوا، تيماجينوش شحال يعني فرحتهم هي اللي تزيد تفرحني اكثر. وهكا كيشوف بناتي مرتاحين ويزيد يحبوها بزاف بزاف، يعني parce que حنينه عليهم، تسمى يلقاو راحتهم معاها. دايرين فيها offerte، شوف la date، le 30 مارس يتبريم على هذيك، normalement يتباع نساهم. ندي الكاطو تاع الفطور البنات، ندي لهم واحد parce que خلاص لهم. وهكا القضيان اللي شريته ماشي غير تاع زعما تاع غير هذاك النهار، شريت تاني قضيان زعما باش يشد لي تاني 15 يوم واحد اخرى، باش ما نضلش كل مرة نخرج نشري. عباكم ولات عندي اكره حاجة كان يخلص لي القضيان ونروح نصرف. من قبل زعما كي يكون قريب ليك les magasins وكلش ما تتعبيش، بصح دوكا وليت نعيا كي نروح نصرف، خاصة كي نصرف بزاف سما تجيني باش نهز وما نجي نوصلهم للدار، والله نكره حياتي. سما هذيك وليت دوكا نخرج نصرف directement باش هكا نريح، مصروف تاع 15 يوم على ضربه واحدة، باش ما نضلش كل مرة نروح نشري حاجة، كل مرة نشري حاجة. وشريت غير صوالح اللي ناقصيني كيما la farine، عندي كاين بزاف صوالح عندي، يعني شريتها. هذه هي. sinon حوايج واحد اخرين ما درتش. من بعد directement كي روحت للدار ستفت المصروف تاعي، ستفت صوالحي وكلش، ودخلت للكوزينه باش نبدا الفطور. كانت لحقت هي مع الصباح، يعني كانوا لحقوا عندي مع الصباح. و كي رحت نقضي، باش راني نتفكر نحكي لكم، كي رحت نقضي يعني كانوا مازال ما جاوش حتى الغدوه من ذاك. سما هذيك هي كي لحقوا مع الصباح، مع 8 تاع الصباح، وليت وجدت لها la chambre، وجدت الولده ثاني la chambre كلش باش يرتاحوا، parce que كانت عندهم طريق كبير يعني طويلة بزاف من فرنسا لهنايا، راه بزاف يعياو. على هذيك اللي خليتهم يرقدوا، وفي نفس الوقت اللي راهم راقدين انا دخلت الكوزينة نوجد في فطوري. جيت على جال الدجاج وهذا هما اللي خرجت على جالهم. صراحة كنت دايرة programme باش نروح الاكسيون، ما رحتش ال Action parce que كانت الشتا طيح على هذيك. دوكا نروح نخلص ندي les épices، نشوف les épices اللي ناقصيني. السلام عليكم، صباح الخير، صباح الورد، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. لقيت مني انا déjà بديت في الكوزينة، راح ندير اليوم بما انه عندي ضياف اسمح ندير بزاف صوالح، ماشي راح ندير غير حاجة واحدة. لهنايا بديت راح ندير الحشو، دوكا مازال ما كملتش البصل، ندير الحشو تاع البطبوط. كنت طيبته البارح وجدته البلاص، خليته في ال congélateur، المهم décongelيتو دوكا باش من بعدها غير نحشيه، غندير له الحشو. لهنا راني ندير ثاني نقلي في البصل تاع باش نديرو في الكراتان، نطيب فيه الدجاج ومن بعدها نديرو في الكراتان تاعي، نخلي البصل يتقلى مليح باش ندير معاه الدجاج وندير له les épices. هنايا كيما قلت لكم حندير الحشو تاع البطبوط، درت له ثاني هكا سكالوب يعني قطعته، من بعد نزيدو مع الحشو تاعي. حندير بصل والزروديه نخليهم يطيبوا مليح، وشوية تاع فلفله وهكا، من بعدها نحشيهم في البطبوط. وراح ندير كراتان، دوك ندير التحلية ثاني، ونعجل عجينه تاع البيتزا، راح ندير mini pizza les salées. المهم دوكا نعجنها، هذه هي. المهم دوكا واش راح ندير اليوم نشارك معكم ان شاء الله. ومن بعد directement رحت للتحليه parce que كانت déjà شفتها، قالت لي زعما، قلت لها سقسيتها وقلت لها واش نديرو، قالت لي ديري هذه. وليت درت الحليب لهنايا البنات، درت تقريبا لتر تاع الحليب، درت معها ثاني مغارف تاع المايزينا تقريبا، درت السكر 3 ملاعق كبار تاع السكر، المايزينا ثاني ندير تقريبا واحد 3 ملاعق كبار يكونوا معمرين حتى 4 ملاعق يعني مايزينا هكا باش تجينا كريميه وتشد روحها la crème تاعنا. لهنا درت وحده زوج، شوفوا شحال معمرين، يعني كنت نعمر فيهم بزاف على هذيك اسمها معمرين بزاف، تقريبا واحدة 4 مغارف. ومن بعد نخلط كلش بارد في بارد، درت لهم ال goût la vanille، شوية la vanille liquide، وحطيتهم فوق النار وبقيت نخلط حتى عقدت لي الكريمة تاعي. عندي الكاطو، تقدروا تستعملوا اي كاطو عندكم نتوما، ودرتها انا ال goût تاعها تاع chocolat vanille و شوكولا. صراحة تعجبني هاد التحلية، نموت عليها وتجي بنينه بزاف وتجيني سهلة، ما تديش معايا بالوقت بزاف. جبت الكيسان تاوعي لهنايا وبديت، يعني بديت التحلية تقريبا نقولوا وجدتها مع الحوايج الاولين، يعني بعد ما وجدت la farce تاع البطبوط ودرت الدجاج تاعي تاع الكراتان يطيب، عاود directement رحت للتحليه. درت لها لهنايا شوكولا، زينتها هكا الكيسان تاعي بالشوكولا تاع tartiner. درت لهم كامل خطوطه كيما هاك. ومن بعد قعدت نخلط. المهم الكريمة تاعكم ما تغفلوش عليها، يعني كل مرة بقاو خلطوا باش ما تلصق لكمش. انا كانت لارين معايا، كانت تعاون فيا قطة مع جاتني في ال week-end وكلش، قاعدة هي اللي تخلط لي فيها ما بين ما درت انايا الشوكولا. وشحال تحب تخدم البنات والله. ساعات وحده وحده تجيني ماما نعاونك، ماما هكا كش ما ندير لك، مازالت صغيرة mais ما شاء الله عليها، تحب هكا تدخل روحك شغل تتعلم وكلش. mais انا ما نخليهاش صراحة في الكوزينه، نخاف من هادو الصوالح. mais ساعات نقولها ديلي زعما كيما الطابله وهادو الصوالح هكا اللي ساهلين تعاوني فيهم. هنا الكريمة تاعي جمدت، شوفوا هذا هو القوام اللي نتحصل عليه. ومن بعد درت لها البسكوي هذا، درت نص علبة تقريبا تاع بسكوي اللي كانت عندي، زعما ما كانش عندي بزاف، على هذيك اللي درت غير نص العلبة هذه، وخلطته وهي سخونة هكا باش الكاطو تاعكم ما يبقاش يتقرمش، يعني يذوب مع الكريمة. ومن بعدها عمرت الكؤوس تاعي، حطيتها في الفريجيدير تزيد تاني خلوها تعقد. ومن بعدها نديروا لها، درت لها ganache chocolat. ganache chocolat قداش من خطره خدمتو معاكم، انا toujours نخدمو ب la crème fraîche، نديرو علبة la crème fraîche تاع الطياب اللي نطيبو بها les salés ولا normal. ومن بعد نزيد لها 100 غرام تاع شوكولا، soit noir ولا شوكولا تاع الحليب كيما حبيتو، ونخليها فوق النار حتى تذوب لي كامل هذيك الشوكولا، ونتحصلوا على كريمة تاع الشوكولا، يعني تحصلوا على ال ganache chocolat، يجي بزاف بنين. زعما toujours نحب نزين به تحليات تاوعي، نهار اللي ندير حاجة تاع شوكولا ولا نحب toujours ندير هذاك الكاناش. هذه هي، ما صورت لكمش الكاناش كيفاش خدمته parce que déjà كنتاش مخطر نشاركو معاكم، على هذيك اللي ما حبيتش باش هكا la vidéo تاعي ما تجينيش طويلة بزاف. عمرت الكؤوس تاعي، حطيتهم في الفريجيدير، وفي نفس الوقت رحت نعجن في البيتزا. قلت ندير les mini pizzas نزيدهم ثاني كيف كيف. قررت اني ندير les salés و les gratins وهكا، هادو صوالح اللي نحسهم بلي ينتكلوا البنات، parce que وليت كون ندير طاجين كيما جلبانه وهادو وهما ما ياكلوهمش، يعني هادو في الفطور هما يخلوهم كيما مور الفطور كيما نقولوا هما العشاء، parce que هما زعما ماشي كيما حنا نحطو كلش في الفطور وناكلو. على هذيك اللي حبيت ندير. شوفوا يديا البنات، عمركم باللي نقيت بواحد les produits يديا تعمروا حب كيما هكا، وخلى لي les cicatrices في يدي، ما فهمتش كامل كيفاش ندير لهذوك les cicatrices، يعني بقات لي غير المرة تاع الحبات. لهنا سخنت الحليب، درت زوج ملاعق كبار تاع السكر، ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز، عندي ثاني كاس وربع تاع الحليب، درت كامل هاد الكمية. ومن بعدها ثاني ندير لها ثاني ربع كاس تاع الزيت، ونخلط كلش مع بعضه. العجينة هذه انا بالنسبة لي انجح عجينه اللي toujours نستعملها في les salés. تقدروا ديروا بها البطبوط، تقدروا ديروا بها البيتزا، تقدروا ديروا بها اي salé حبيتوا ديروهم، يعني هذه العجينة تصلح لكلش. انا خلطت كلش مع بعضها، ومن بعد نزيد la farine، زيدوا la farine غير بشوية حتى تحصلوا على العجينة. خليتها انا شوية طرية، toujours نحب نخلي العجينة تاعي طرية تلصق باش les salés تاعي ثاني يجوني خفاف، يعني ما يجوش يابسين. درت الملح، اول مرة رمضان كامل ما ننساش الملح، الحمد لله يا ربي. ما toujours عندي مشكل في رمضان، toujours عندي ننسى الملح في خاصة الخبز، كنت ننساه بزاف. دوكا هاد المرة وليت toujours نحطو قدامي باش دائما نتفكر بلي راني ما درتش الملح ولا هكا، باش ما تصراليش كيما العوام اللي قبلها. هنايا جمعتها بيدي، ما دلكتها ما والو، غير لميتها ومن بعدها خليتها، غطيتها وخليتها تخمر. ما تحتاجش كامل يعني تدلكوها مليح ولا هكا، ما تجي العجينة مليحة. دوكا خليتها تخمر، خلوها مده نص ساعة تخمر هكاك، ومن بعدها نجي نشكل les pizzas تاعي، les mini pizzas. انا درت بيتزا كبيرة اسمها carrée، خليتها للسحور قلت باش يتسحروا بها، و les mini pizzas درتهم في الفطور. زعما كنت نطيب في نفس الوقت نخمم في السحور مع الله يبارك، يعني كنا بزاف على هذيك اللي شغل قعدت ندير في حسابي للسحور. ودوك عجنت الخبز نخليه يخمر، نغطيه نخليه يخمر parce que مازال الحال باش نطيبو. la farce ثاني تاع البطبوط وجدتها، راح نحشيها بهاد la farce. الشوربة تاعي ثاني راهي واجدة، الدجاج تاع الكراطه ثاني طابلي راه واجد، دوكا غير نفتو برك. ونقلي les frites تاوعي باش ندير الكراتا. التحلية راهي واجدة تاني، راهي في الفريجيدير. مازالت les salades حطيتها تشمخ. دوك نغسل هاد الماعن اللي راهم هنايا اللي استعملتهم، نغسلهم باش هكا يبقى le potager فارغ، ونخلي الخبز تاعي يخمر. يعني راني تقريبا ما بقاليش بزاف صوالح الحمد لله. toujours كي يكونوا عندي ضياف ولا هكا ما نكونش وحدي، نحب ندخل بكري الكوزينة باش كلشي يكون واجد في الوقت، و ثاني يعني مع الوقت تاع المغرب وكلش. دوكا بعد ما نكمل نغسل الماعن نروح نوجد الطابله تاعي، نحط فيها صحونه، الكيسان، فراشة، المغارف، كلشي نحطو، باش من بعد ان شاء الله نبقى غير الحاجة اللي طابت نحطها. راح ندير ميني هذا راح ندير به خبز وميني بيتزا. سبحان الله، في هذا النهار جاني كلش ساهل وجاني كلشي منظم، يعني وقتي كامل نظمته الحمد لله. لحقت مع الفطور قد قد، كنت كل كلش طايب، كلش واجد. السلطة تاعي ثاني وجدتها حطيتها في الفريجيدار هكا تكون باش تبقى لي واجده. درت يعني هما ثاني يحبوا لاتاي مع في الوقت اللي يعني الفطور، ثاني خليته هو الاخر، طيبت لاتاي. Même يحبوا ياكلوا ثاني البيض، كشغل حبيت ندير حوايج même هما يديروهم باش même هي تحس روحها راهي في دارها. على هذيك درت تاني البيض في الماء، طيبته وجدته. لهنا les frites تاوعي قليتهم، كاين اللي طابوا لي شوية زياده. ال friteuse تاعي دوك اللي يكونوا من تحت، يعني حبات اللي يكونوا من تحت toujours يحمروا لي زياده. انا حكمت هذاك الصدر تاع الدجاج اللي درته، طيبته في la sauce هكا مع البصل وكلش، فتته مليح، خلطته في la sauce تاعو باش ما يجينيش ناشف، ودرته يعني في الكراسة. درت البطاطا هي الاولى، ومن بعدها زدت عاودت درت طبقه تاع الدجاج، ونروح نخدم la crème béchamel. la crème béchamel ثاني كل واحد كيفاش يحب يخدمها. انا هنايا ثاني بديت نخدم، خدمتها ووجدت كيك شغل les frites تاوعي مازال ما كملوش، على هذيك اللي درت الطبقة الاولى والثانيه، ومن بعدها قلت خلي la crème fraîche من بعد نوجدها. انا بديت ثاني، كان مازال ما بقاش الوقت بزاف، واحد الساعه، عمرت البطبوطات تاوعي اللي كنت درتهم البارح، يعني طيبتهم، واليوم راح نديرهم غير في ال panineuse. هذا ما كان اسمع، عمرتهم بهاد la farce، درت زروديه مع البصل، وثاني درت فيها الدجاج. جات بزاف بنينه، خاصة كي تكراميليزو هذاك البصل يطلق لكم واحد البنه في la farce تاعكم. جات بزاف بنينه والله، كلاوه وعجبهم بزاف. هذيك toujours نحب هكا الحشو تاعي، يعني ندير فيه حاجة خفيفه، ما حبيش ندير فيه شكشوكه، ما حبيش ندخل فيه الطماطم، درت بالبصل même الزروديه، تعطي لها ثاني goût شباب، مع الزروديه تجي حلوه. حشيت البطبوطات تاوعي، كنت تخليه حتى يبقى المغرب واحد 10 دقائق ونسخنهم. درت les mini pizzas يطيبوا. كانت الكراتا تاعي درتها ثاني هي كيف كيف، هي الاولى اللي طابت لي درتها، ومن بعدها عاودت درت les mini pizzas والاخرين، parce que البيتزا خليتها الاخرى باش تبقى لنا سخونه. يعني الكراتا تقدر تشد سخانه وما تقدروا من بعدها تعاودوا تسخنوها، mais انا toujours les pizzas ولا هذو les salés ما نحبش نعاود نسخنهم، parce que ما يبقاوش la pâte تاعهم ما تبقاش كيما تكون في الاول، قادرة تيبس لكم من بعد ولا على هذيك ماشي تيبس، mais ما تبقاش طرية كيما تكون في جديدة هذاك وين طايبه، تعاود تبرد تعاودوا تسخنوها، ماشي كيف كيف. درت ثاني كيف كيف عمرتها، درت sauce tomate واجدة تسمى ديك la sauce tomate toujours اللي مالفه نديرها، درت لها شوية فلفله، زيتون، فرماج، عمرتها بال thon، درت بيتزا يعني بال thon. المهم درت صوالح اللي عندي، دخلتهم يطيبوا. بعد ما طابوا لي من التحت عاود شعلت لهم من الفوق. انا toujours شوف ما نحبش ندير ال thon وال fromage، نحب نديرهم في الاخر كامل، يعني بعد ما تطيب لي من التحت باش ندير لهم من الفوق ونشعلها عليها هكا كيما راكم تشوفوا. كانت وجدت، حمرتها من الفوق، جات تشهي والله، البيتزا جات تذوب في الفم. هذا قلت لكم اول يوم يعني والله ما تعبت هكا نهار كامل، parce que صح كنت فرحانه. لهنا الكراطه تاعي وجدت الحمد لله. المهم درت الحوايج اللي نقدر عليهم، ودرت تاني الحوايج اللي شغل نقدروا ناكلوهم في الفطور، parce que صح انا وليت ندير جلبانه، زيتون، هادو يقعدوا كيما راهم. لهنا هي اللي جابت معاها هادو les croissants كلش، هي اللي جابتهم حطيتهم. تاني جابت معاها الشباكيه كيما يقولوا لها هما، حنا نقولوا لها القريوش، هما يقولوا لها الشباكيه، هما لازم تكون كاينه في رمضان. ودرت الشوربة ثاني كنت طيبه، يعني الشوربة بديت بها هي الاولى كامل طيبتها. وجدت الطابله تاعي لهنا، البطبوط حطيته، حطيت الطاجين الحلو، البوراك ما درتش، ما حبيتش ندير البوراك parce que حسيت روحي زعما بيتزا، البطبوط، الكراتا، هذو كامل مع الشوربه، salade وكل، حسيتها يعني تكفي الحمد لله كل شيء. والله غير كاين حوايج اللي البطبوط صح ما قعدش، البيتزا ما قعدتش، الكراتا قعدت شوية باش تسحرنا فيها، وكنت مزية البيتزا درت يعني واحدة اخرى كبيرة خليتها للسحور، هذيك هي اللي تسحروا بها. هكا درت حسابي. والشوربه تاعي لأنا كنا حطينا نفطروا، ربي يدومها لما ان شاء الله يا ربي. وكنت عباكم باللي تالين نساتني لاصقه غير فيها، وكنت درت هاد التحلية لليل تاني للسهره، درنا اتاي ودرنا هاد التحلية. هذه هي la vidéo تاعي تاع اليوم. والله توحشتكم، توحشت هكا، نتمنى انكم تخلوا لي كلام طيب، راح نقرا كامل les commentaires تاعكم. واستنوني في la vidéo الجاية ان شاء الله، راح تكون تحضيرات للعيد ان شاء الله يا ربي، وراح نشارك معكم ال sac اللي رسلته لي ماما وكان لحقني، يعني جابته لي صاحبتي، بعثته لفرنسا وجابته لي، ربي يحفظها ان شاء الله. راح نشارك معكم كلش واش جابت لي ان شاء الله، راح نحاول نصور معكم الفيديو الجاي ان شاء الله واش بعثت لي ماما، ربي يحفظها لي. بعد يعني عام تقريبا ما شفت من عندها حتى حاجه.